مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، يبارك ربي ويزيدك، يبارك ربي ويزيدك يا خويا الخدام. صحة شريفتكم. اليوم جبنا لكم مهنة قديمة واحدة أخرى من المهن البدائية. هذه مهنة النجار اللي يصنع كل شيء باليد. تراو في الخشب كيفاش يجيبوه، تراو في المنشار كيفاش يقص الخشب tranche tranche. والسيد هذايا هون قاعد يصنع في التحف، تراو فيهم التحف. السيد من غاديكا كيف كيف عنده خدمة معينة يمكن نتاع قلوصات وبيوت نوم. والسيد هذايا من هوني أو يستعمل في اللوح هذاك، يستعمل فيك الزخرفة بالطريقة هذيك كيفاش يخرج منه أشكال هيك المعونة وكذا معلق به. وبعد كيش السلعة كي تحضر تطلع لفوق في l'étage الفوقاني، يطلعوا في l'étage الفوقاني هذايا. والسيد غاديكا يقوم بعملية دهن التحف باش يقع ترويجها. هاكم الأصلة متاع الدهن، هاكم التحف اللي حاضرين جاهزين للبيع. مهنة ممتازة. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزان، اللي دور الناعورة وخويا الخبان. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزان، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. واللي ياخد منك صورة، واللي ياخد منك صورة ويصنع أفلام.